النهارده هنعمل لكم جبنه تشيز كريم زي ما انتم شايفين، جميله وتستاهل، ملوش حل. تابعونا هتشوفوا احلى تشيز كريم سهله تعملها في البيت، وطعمها قريب جدا من الفيلادلفيا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنعمل النهاردة كريم تشيز بمكونين اتنين فقط. طبعا كلنا قاعدين في البيت، كورونا وما أدراك ما الكورونا، وعايزين نعمل أكل صحي. هنجيب لتر حليب على حمام بخار. أول حاجة حمام بخار زي ما انتم شايفين، لتر حليب طازج. الحليب اللي هو بره الكراتين اللي بره التلاجات ده ما ينفعش يستخدمه، فيه مواد حافظة. الحليب يا فريش يا اما اللي بيتحط في التلاجات اللي هو مدة صلاحيته اسبوع. ما استخدمش اللي هو حليب طويل الاجل. وبعدين بحط 200 جرام زبادي. الافضل لبنة، هي دي لبنة دي حوالي 220 جرام لبنة. واللبن كامل الدسم اللي هو 3%. خلاص، بل الاتنين بحطهم على حمام بخار بدون اي شيء وبدون اي منفعة او مواد كيماوية ولا اي حاجة. بقلبه زي ما انتم شايفين كده اهوت بالراحة، واخلي اللبنة تتجانس مع الحليب الاتنين مع بعض على حمام بخار زي ما انتم شايفين. وبعد كده بدفيهم لدرجة 50 درجة مئوية. لازم استخدم ترمومتر عشان يطلع عندي المكون مظبوط. تمام. انا بازو ده ممكن تستخدم اي حاجة غير ده. ده ميزته اللي هو فيه جرس، بتظبطه على 50 بيدي لك جرس. بس فده بنحرك عليه بالراحة زي ما انتم شايفين كده اهو على حمام البخار. ما بقلبش بالجامد، بمعلقة مش بمضرب سلك. بقلب فيه كل شوية، كل دقيقة كده وكل دقيقتين. تقليب خفيف مش تقليب، يا دوبك بحرك الحليب مع اللبنة عشان خاطر يتجانسوا. وممكن نشتغل بالزبادي. هنا اهو بجيب مصفى واحط فيها قماش سميك، مش الشاش، لا حاجة اتقل من الشاش، اللي هو قماش سميك زي ده. بس مسامه ايه تسمح بايه، بان المية تعدي منه. بس اول ما يوصل معايا لدرجة حرارة 50 بفضيه. 43. بص التحريك مش جامد، يا دوبك تحريك اللي انت بتخلط الاتنين عشان تعادل درجة الحرارة جوه السائل. طبعا ما عقبال ما الحاجة دي تستوي مش هوصيكم تنسونا في التعليق واللايك والشير، وتدعوا لأبي وأمي بالرحمة إن شاء الله. ادي وصلت 50. أول ما بتوصل 50 خلاص بطلعها وأقلبها داخل القماش السميك مش شاش. عشان في ناس بتعمل بالشاش، لا ده قماش سميك بيسمح يعدي الرطوبة. يدوبك بقلبه كده سنة بسيطة زي ما انتم شايفين. وانا بنزل الحاجة زي ما انتم شايفين اللبن خسر معايا. بس بسيبه في حدود 3 4 ساعات وبيطلع لي تشيز كريم. ممكن اعمل منه تشيز كيك، ممكن اعمل حاجات كتيرة جدا منه. بالظبط بقى انتم شايفين دي الجبنة، دي المية كلها اتصفت منها بعد 4 ساعات، 4 ساعات شوية. دلوي كريم تشيز كريمة تشيز في منتهى الجمال، خفيفة بدون أي مجهود، تعمل بيها تشيز كيك ملوش حل. تشيز كيك ملوش. بصوا بعد 4 ساعات يا شباب
ادي طلع التشيز كيك حوالي 900 جرام، ودي طبعا كمية جميلة جدا. ده ممكن زي الفيلادلفيا بالظبط، او مش عايز اقول لك احسن من الفيلادلفيا. فان شاء الله تعجبكم. ممكن للفطار ممكن اعمل بيها كيك. وما تنسوناش في الدعاء. احمد عبد السلام يونس، حلواني وبحب السكر، ونهاركم زي العسل.